بسم الله الرحمن الرحيم. بإذن الله اليوم حنعرض شقق للبيع بسعر 900,000 ليرة في اسطنبول بتاريخ 10/6/2022 2023، وطبعا بسعر الدولار على الليرة اليوم. طبعا أنا عندي السعر 23.40، ما يقارب اللي هو السعر 900,000 ليرة 38,000 دولار أو 39,000 دولار. تمام. فزي ما احنا شايفين عندي الأسعار كلها 900,000 ليرة تركي. خلينا ناخد أول شقة في اسطنبول في منطقة باتشليفلر، منطقة زافر مهلسي. عندي الشقة 50 متر صافي، غرفة وصالة، عمر البناء من 5 ل10 سنوات، بهجة. العمارة مكونة من 4 طوابق، فيها كومبي، فيها بلكون. هاي عندي رقم الموبايل، وهي عندي الصور. لو أول مرة بتفوت عندي على القناة، انزل تحت سجل في القناة وفعل زر الجرس عشان نعطيك كل يوم فيديو أو فيديوهين جداد. الشقة الثانية في منطقة السنلر، منطقة الفاتح مهلسي، 55 متر صافي، غرفة وصالة، عمر البناء من 11 ل15 سنة. برضو عندي أرضية. العمارة مكون 4 طوابق، فيها كومبي، بلكون مش موجود. في عندي 100 ليرة للعائدات أو الخدمات، وهي رقم الموبايل 05301778449. وهي الصور. لاحظوا السعر كتير، 38,000، 37، ولكن الجودة بتكون حسب السعر. الجودة طبعا الجودة مش كتيرة، بس هاي المطلوب للي طلبوا الأسعار الواطية أو القليلة. آخر شقة عندي في منطقة سيليفري، غرفة وصالة، عمر البناء 4 سنوات، مساحة 55 متر. العمارة مكونة من 10 طوابق، موجودة الطابق الرابع، فيها بلكون، فيها بلكون، 450 ليرة العائدات، وهنا رقم الموبايل وهي الصور. هذه منطقة سيليفري. طبعا لو عندكم أي استفسار، حابين أي إشي جديد، اكتبوا لي تحت، وإن شاء الله نقدم لكم إياه في الأيام اللي جاية. شكرا كتير لكم.